صلوا عليه شافيع الأمة، في ذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شافيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه. السلام عليكم، اهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة منورة ستايل. الفيديو بتاعنا النهاردة لو بتعاني من الشخير وانسداد الانف يبقى الوصفة ديت هتهمك جدا وهتفيدك جدا. المكونات بتاعتنا بتاعت الوصفة سهلة جدا وموجودة في كل بيت، مش هتحتاري عليها. اول مكون معانا وهو نص كوب من الماء، نص كوب من الماء، ويكون الماء دافي. ربع كوب من خل التفاح. تاني مكون معانا وهو ربع كوب من خل التفاح. معلقة كبيرة من العسل النحل الخام، معلقة كبيرة من عسل النحل الخام، ده تالت مكون معانا. ورابع مكون معانا معلقة كبيرة من تبس الزنجبيل المفروم، معلقة كبيرة من تبس الزنجبيل المفروم. معلقة صغيرة من فلفل الأسود المطحون، معلقة صغيرة من فلفل الأسود المطحون. كوب عصير من الليمون الخام بدون ماء، كوب عصير من الليمون الخام بدون ماء. بنعمل ايه بقى الوصفة بتاعتنا؟ هنغلي الماء ونوضع معاه الخل التفاح، وبعدين نضيف العسل والزنجبيل ونقلب كويس جدا، وبعدين نضيف عصير الليمون والفلفل. نخلط المكونات كلها مع بعضها حتى لو هتكون في الخلاط، ونشربه عدة مرات في اليوم. هنشربه كذا مرة في اليوم. طبعا كلنا عارفين ان الليمون بيقلل التهابات الأغشية المخاطية وبيعزز جهاز المناعة لمحاربة العدوى، والزنجبيل بيقتل البكتيريا والفيروسات لمحاربة سبب العدوى وبيهدي تهيج الحلق. يبقى الوصفة بتاعتنا سهلة جدا زي ما انتم شايفين. هنخلط المكونات كلها مع بعضها وهنشربها على فترات ورا بعضها كده طول اليوم، يعني من 3 ل4 مرات في اليوم. المكونات بتاعتنا انا سبق وقلتها. اتمنى لو الحلقة عجبتكم ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة. شكرا لكم، مع السلامة في حلقة جديدة.